Não, gente, como eu fui tapada de não ter pego o Instagram do Mohamed, né? واش Muito gente ممكن ماتش كرة القدم يخلق قصة خلات العالم كامل يقلب على مشجع مغربي؟ Marrocos tá com nada! Eu não tô gostando, I don't like this! Sua graça vai acabar já já, fofinho! Brasil! Brasil! السلام عليكم، مرحبا بكم وشكرا على المتابعة. Brasil! Brasil! What's your name? Mohamed! Mentira! Relaxa, Mohamed! Que é nóis que tá, Mohamed! Ai, Mohamed, tô passando mal, velho. Do you understand? على واحد القصة اللي خرجت من وسط أجواء المونديال وخلات بزاف ديال الناس في السوشيال ميديا كيهضروا عليها. وسط الحماس الكبير ديال ماتش المغرب والبرازيل، الجماهير كانت كتغني، كتشجع وكتعيش كل لحظة بحماس كبير. وكان وسط هاد الأجواء واحد اللقاء اللي ما كان حتى واحد متوقعه. مؤثرة برازيلية كانت كتسجل الفيديوهات وكتعيش أجواء المباراة. Esqueci, Mona. Para com isso, tá feio. Tá nervosa. كان حداها واحد المشجع المغربي عايش الماتش بطريقة مختلفة. هاد الشاب المغربي كان مركز في المباراة، كيغني، كيشجع وكيدخل في الأجواء. Não, gente, como eu fui tapada de não ter pego o Instagram do Mohamed, né? Muito gente boa, velho. Atormentei ele o jogo inteiro. Tomara que Deus coloque mais adversários legais como ele ao meu lado, né? Porque imagina se fosse um louco igual aquele aqui na Times Square, teve um dia da live que acho que foi muito pior, gente. Eu atormentei tanto o marroquino. بطريقته الخاصة، هي بدات كتضحك معاه، كدير تعليقات وكتحاول تشاركو الحماس ديالها. مرة كتغني، مرة كتضحك، ومرة كتشوف واش غادي يتفاعل معاها، ولكن هو بقى هادئ، مبتسم ومكمل كيعيش ال vibe ديال الماتش بطبيعة وعفوية. كل لحظة كانت كتزيد تخلي الناس اللي كيتفرجوا يحسوا بأن كاينة طاقة زوينة بيناتهم. Acredito que é Mohamed, tem tantos. Que agora os Mohamed estão se passando.